بغيت نخبركم شي شوية بما وقع في الجزائر، ولكن قبل نهضروا على الجزائر انا عندي رسالة من اخوانكم الجزائريين. قالوا لي بالحرف الجزائريين اللي اخوان اللي بالمناسبة رحبوا بنا ترحاب اخوي كبير، جلسنا تقريبا اسبوع. الناس اللي قابلناهم اقسم بالله لو بدون استثناء، بدون استثناء، ناس ابانوا على كل الحب والتقدير، ماشي لنا ولكن لكم كمغاربه من خلالنا. وقالوا لي الكاملين اللي كنتلاقى معاهم، قالوا لي وصل وبلغ خوتنا المغاربة حنا راه خوت. هادو قال قول لهم حنا خوت. فاش استعملوا حنا خوت استعملوا الكلام ديالنا وداك الشيء اللي كتشوف في مواقع التواصل الاجتماعي هي زرع البلبلة وزرع الحقد والكراهية ما بين الخوت خدمة لاجندات معينة. زرع الكراهية والحقد ما بين الخوت خدمة لاجندات معينة، بمعنى هذوك الناس فقط مسخرين. الشعب تواق للعناق، تواق لرفع الحدود لا الجوية ولا الارضية. قال لك حنا المغرب والجزائر الى استثمرنا في الاخوة ديالنا التاريخية غادي نكونوا قوة ضاربه في الاقليم. كنت حريص نوصل هذه الرسالة لانهم قلدوني.